ها. إيه. فيقول ادري بروحي ساقط. يقول ظليت نايم، ما قعدت الصبح اروح اجيب الشهايد. يقول حبوبتي تحوس كل ساعة مقعدتني بال5 الصبح، بال6، بال7، بال8، يقول لي 11 يلا رحت. قلت له ايش خبصتيني؟ قالت روح شهادتك ولا كذا غبشت. خايف هاي الجهال، ما تقول الجهال. ايه. ايه. ولك هاي الفروخ. ايه، الفاريخ، ايه. الفاريخ الغبشت. يقول انا جيت كلها حمر، كلها جو 20. قالت ها؟ قلت لها ساقط. قالت شا غبشه واخذوا الناجحات واتضربوا. نفسه واحد يقول جدتي كلش، يعني كلش هيك وياي، كل ما اجي قالت له وين كنت؟ ها؟ صار لك ساعة تطب. يقول ثاني يوم هم ها وين كنت؟ صار لك ساعة. قال ادري مكرم من عندك باي سكيت موت. تريد الفاصل. حشاش عطس صاحبه قح، قال ليش تغير الموضوع؟ اثول قاعد على الشط، شمر حجارة وقعدت بالنص، صار الدوار بالنص، قال خرب عرضي شلون جبته بالوسط؟ خبيث وبخيل. البخيل قاعد والخبيث بصفة. قال له ايش تتمنى للبخيل؟ قال له كون ابوي يموت. قال له ليش؟ قال له حتى الورث كله الي. قال للخبيث، قال له انت ايش تتمنى؟ قال له كون ابوي ما يموت. قال له عافية. قال له لا ما يموت هيك، كون يندعم. قال له ليش؟ قال له حتى فصل وورث. ابو هارون زفوه. حلو. حبيب قلبي الله يخليك. ابو هارون زفوه بليلة عرسه وكذا، ثاني يوم الصبح سال امه. قال لها يمه خابره اهلها. قالت له هاولك شكو؟ قال لها بلكي تبات عندنا بعد ليلة. حلوة صباح، حلوة، حلوة، حلوة دي. حلو. رجال شايب جلبنا قال له ابوي بعد ابوك ترى انا عيونه مو زينة واريد لي مناظر. قال له تدلل بابا، باكر اخذك للدكتور يفحصك ويشيكك ويسوي لك. هو يقول مناظر الحجي. مناظر يعني اي، فقال مناظر يعني نظاره. عم منذر. منذر، اي منذر. قال له تدلل بابا، باكر اخذك للدكتور يفحصك ويشيكك وخليه يسوي لك نظارات جديدة. قال له ابوي عليه من المخاسير، عليه من التعب، المناظر مال عمك ابو كاظم الله يرحمه، انا وياه نتلابس. قال له جاي شنو قندره. حلوة حلوة حلوة.